هاي سلاح بنتي اللي كانت بتحارب فيه الصهاينة. هذا هو السلاح، وهي ذخائر السلاح تبعت، هي ذخائر السلاح تبعت بنتي. وهذا تعرف بنتي إذا كانت إرهابية ولا مش إرهابية. بنتي الحمد لله هم الإرهابيين، هم اللي بيقولوا حقوق الإنسان، ما خلوا عنا حق. وين حقوق الإنسان؟ وين؟ حتى البلطو هذا ما شفع لها عندهم. حسبي الله ونعم الوكيل. وين حقوق الإنسان؟ وين حق بنتي؟ وين؟ زي الفراشة كانت بتلف حول إخوانها، نزلت وجابت لإخوانها أواعي للعيد منها هي. قول يا ماما جيب لهم كلهم يا ماما. فعلا جابت لإخوانها ضايل بأخوان صغير وجابت لها الدار. قالت أختها الصغيرة، قلت لها يوم السبت يا ماما بدي أخذها على غزة تفنن فيه. قالوا لي ماما بجيب لك ايش بدك يا ماما؟ قولي لي يا ماما. ما تراجعت، إذا اسعفت كثير وأنقذت كثير وعلمت كثير، لأن هي كانت أول مسعفة كانت في القطاع كله، على مستوى القطاع كانت هي رزان أول مسعفة ميداني. وصلوا رسالتنا للعالم، خليكم يا عرب نايمين، خليكم نايمين لسه لما نخلص واحد واحد وانتم قاعدين ساكتين. انتم اللي اديتوا اليهود فرصة انهم يعملوا فينا هيك. انتم بسكوتكم لازم تتحركوا، لازم تقوموا وتشوفوا الظلم اللي بقى على الشعب الفلسطيني. حبيبة ربنا والله يا حبيبتي.